السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سحوركم ولا فطوركم مبروك. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا نكملوا على série ديالنا. الحلقة اللي فاتت هضرنا فيها على شنو هما المراحل اللي كيدوز منها اي attaque، اي هجوم ديال اي هاكر، شنو هما المراحل اللي كيديروهم دقه دقه وكيفاش كيوصلوا للهدف ديالهم. دابا غادي نهضروا علاش هاد les hackers وعلاش هاد الاشرار هادو باغيين هاد ال data. كما كنعرفوا حنايا، اي حاجة كتخشى في ال PC راه عبارة عن data. راه خشيتي fichier ديالك، فيلم راه data. فيلم الا جبتيناه ودرنا عليه المكبره ونشوفوا شنو مكون من data، مكون من زيروات ووحدات، يعني كل حاجة عبارة عن data. عندك اسيدي، نقولوا اسيدي هزيتي واحد ال notepad ياك، وانت تحلو ودرتي فيه mot de passe ديالك، هذاك داك ال fichier ولا داك ال file حتى هو data. يعني حتى هو اي واحد غادي يكون intéressé باش ياخذ لك داك ال file ديالك اللي حاط فيه انت ال mot de passe ديالك. يعني اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على علاش les hackers كلهم intéressés وتيهمهم، الغرض ديالهم هو ال data، علاش باغينها. كما قلنا، اليوم غادي نحاول نهضر بحاجة اللي هي simple. ما غادي نحاول حيت هادشي كاملو هادشي ديال الامن المعلومات كله غير logique، غير logique، ما كاينش زعما شي حاجة صعيبة. هاك هادي واش تخدم هكا، تخدم هكا، simple. وغادي نحاول نهضر بحاجة simple ان شاء الله باش توصل الفكره. المهم ما نهضروا على tools لا والو، les tools غادي نخليهم من بعد حتى نبداو ال série ديال les tools ونشوفوا شنو هما شنو هي النية تاع كل هاكر. على بركة الله. data، كما قلنا، data هي l'information، عبارة عن واحد الحاجة كتعطي واحد القيمه، نقولوا واحد القيمه، كتكون ديك القيمة كتكون الاهمية ديالها للشركه. كل شركة عندها ال data ديالها وعندها القيمة ديالها شحال، باش ما ديك القيمة ديال ديك ال data كبيره، باش ما هي مهمة بزاف لديك الشركه، وباش ما هي les attaqueurs حتى هما غادي يكون غرضهم في ديك ال data. الا جينا نهضروا على ال data اللي بحال عند البنكات، راه عندهم data اللي هي مهمة بزاف. يعني الهاكر مهتم بديك ال data حيت هي مهمة بزاف. علاش؟ حيت فيها بزاف ديال المعلومات اللي غادي ممكن تأدي يا داك الهاكر في الاخر يشفر الفلوس، يا غادي يمشي يسكامي داك مول ال compte، ولا غادي يمشي للبنكه ويسكاميهم ويقول لهم راه انا هو مول ال compte وعطيوني الفلوس. هذيك ال data كما قلنا ماشي اي data راه مهمه، ال data على حساب مول ال data، شكون هو مول ال data. الا قلنا مول ال data، راه الا جينا نشوفوا اي واحد الدري كيلعب بابجي في ال PC، عنده عمري تيلعب بابجي ولا تيلعب فيها الفيفا، وجينا نقارنوه بواحد خدام كمحاسب في شركه، جينا نقارنوهم، الهاكر غادي يكون intéressé بطبيعة الحال في داك السيد اللي يعني محاسب. علاش؟ حيت ال data فين خدام هو شركة كبيرة وعندها ال data، عندها الناس، يا غادي يكونوا عندهم ال data تاع الناس و les cartes guichet ديالهم، ال carte bancaire ديالهم، les emails ديالهم، السميات ولا l'adresse ديالهم، هذا غادي يكون intéressé. الا جينا نشوفوا الدري اخر اللي كيلعب فيفا في التليفون في ال PC ديالو، ما عندناش به شي غرض. شنو هو كاع؟ شنو هو الحاجة اللي كيدير في حياته هو؟ والو. يعني les attaqueurs ديما تيختاروا الحاجة اللي عندها تكون عنده القيمة وما غاديش يضيع فيها وقته، والنتيجة ديالتها غادي تكون النتيجة ديالها اللي هي غادي يجيب منها الفلوس. وهادشي كامل الاغلبية ديالو ديال على الفلوس، ولا باغي حتى تجي كتدخل في انواع ديال les hackers، كل هاكر كي داير، غادي نهضروا على هادشي من بعد. ولكن كما قلنا، في الاخر الاغلبية ديال هادشي كيكون منه الفلوس. ندوزو ال slide الاخر. كما قلنا، ال data كتكون كاينه انواع. كاينه ال personnel اللي هي كتكون personnel ديالك، بحال نتايا عادي كايها الناس تتقرا وعندك ال data ديالك بوحدك. اجي كنت نعرف واحد الدري نيت كان تيقرا في la fac، وكان واحد النهار دخل لواحد ال site، كان يتفرج افلام فابور. انتم عارفين les sites ديال الافلام اللي كيتفرجوا فيهم فابور، كيبدا يطلعوا لك ال ads، وكليكا عندنا واحد من دوك ال ads، من بعد تيليشارجا واحد ال file، كليكا عليه، صافي شوية تبلوكا ال PC ديالو. تبلوكا ال PC ديالو، وصلوا في ديك الشاشة مكتوبة فيها: الا بغيتيني نعطيك، المهم نديبلوكي لك هادشي، خاصك تخلصني. تخلصني بيتكوين. وديك الساعة الدري كان تيخدم، كان تيقرا الدكتوراه ديالو. يعني تخيل معايا، كلشي ديالو، الدكتوراه ديالو، الوراق ديالو، البحوث ديالو، وداكشي ديالو باش اللي غادي يدفع الدكتوراه، كلشي كان في ال PC. يعني ضربو train. يعني بحال هاد الشخص هذا ممكن يدي من الفلوس، ولكن الا جينا نقارنوا بين شركة وشخص، راه الشركة تكون عاوتاني كثر، غادي تشد منها فلوس كثار. الا جينا نديرو بلوكيتي لهم كلشي وقلتي لهم عطيني مليون ديال الدولار، راه كاين واحد ممكن توقع، ممكن يعطوك النص على حسب الشركة وصافي. المهم ال data علاش كما قلنا تنرجعوا ديما كان هادشي ديال ال data ديما كتلقى بواحد ال loop، بحال واحد ال cercle كيدور، حاجة كتكون مرتبطة بحاجه. القيمة علاش ال data عندها واحد القيمة كبيره؟ ال data ممكن في ال dark web ممكن تباع. راه الا جينا نجي نقول لكم واحد المثال، اي واحد فيكم اللي غادي يكون تيتفرج فيها غادي يكون بطبيعة الحال يا سالا قرايه ولا في الصيف كيحاول يمشي يخدم في centre d'appel. centre d'appel بطبيعة الحال مشيتو خدمتو فيه، راه كله في المغرب بطبيعة الحال centre d'appel راه غير قانوني، وداكشي اللي كيديرو كله غير قانوني، وخاص كاع هادوك اللي كيديروا داكشي خاصهم يمشيو للحبس. هادي خاصها تكون قانون هاك، حيت ما كاينش شي حاجة ديال. انا كنت خدمت في واحد وكانوا كيطلبوا منا نهضروا مع نكالزا ونبيعوا لهم les BBC سميتها ال subscription ديالها، l'abonnement ديالها. شوية في نفس النهار ما بانش ال plan، تنبدلوها لحاجة اخرى، كنقول لهم كنبغيو نبيعوا لهم assurance تنبيعها لهم. ولكن ما عمري طاحت عليا في راسي منين كنجيبوها ال data هادي، منين كيجيبوها. ملي كيكون عندك التليفون ديال واحد الشخص وعارفو شحال في عمرو وعارف سميتو وعارف l'adresse ديالو، وهادشي كامل اش كيديرو؟ راه كيمشيو يشريو هادشي من ال dark web. هادشي كيتباع في السوق السوداء. يعني ال data في الاخر كتباع، راه تنهضروا على تيرا بايت، تنهضروا على واحد الكمية كبيرة ديال ال data كتباع. ولا جينا نشوفوا راه الشركات الكبار في العالم راه تيشريو حتى هما ال data من السوق السوداء، ولكن هادشي كامل ديما تيكون حسين السي. ال data دابا في هاد الزمان فين كاينين حنايا، ال data هي كلشي. راه ChatGPT راه كيجمع ال data من الناس اللي كيعطيهم فابور، اللي عطيهم ال plateforme فابور، راه كيجمع من عندهم ال data، كيجمع من عندهم كلشي داكشي اللي تطابي كيكتبوا. زعما ال data هي اللي هي كلشي. الا عندك ال data دابا في هاد الوقت هادي، نعطيكم مثال اخر ديال ال data. امازون، الى عرفتوا امازون اليكسا ديالهم، داك ال système ديال اليكسا ديال home ديال الدار، غتكون عرفتو، داير هو بحال شي كره وتكون في الدار، كتدخل للدار كتقول لها hey Alexa خدمي ليا واحد ال disque، كتقول لك السلام عليكم سيدي غنخدم لك واحد ال disque، كتخدمو لك. بحال هذيك اليكسا سيجي اليكسا كان وقع عليها واحد scandale نيت. امازون اش كانوا دايرين؟ كان دابا اليكسا نتايا جالسة حداك، ولكن في نفس الوقت كتسمع كلشي 24 ساعة على 24 ساعه. والاغلبيه ديال اليكسا، الاغلبية ديالها الناس كيديروها على حساب الدراري الصغار، على حساب الموسيقى تاع الدراري الصغار. الا باش الدري الصغير ما يبرزطوش كيخدم ليه داكشي اللي بغا في الموسيقى ديالو، كيخليه يشطح تماك. ومع هادشي ديال اليكسا اش كانوا تيديروا؟ اليكسا تتسمع داكشي ديال الدراري الصغار، كتسمع الدراري الصغار اش كيهضروا، اش كيقولوا لوالديهم، كي كي اش كدير؟ كتفلتري اي حاجة قالوها تاع بغينا هادي ولا بغينا هادي ولا بغينا هادي، وهذيك ال data كاملة كتجمعها. ديك ال data دابا انت تشوف شي حوايج ما كتخيلش غادي تكون شي حاجة اللي عندها قيمه، ولكن امازون داكشي اللي كانوا تيقولوا الدراري الصغار وتيقولوا الوالدين وداكشي كامل كتجمع data وكيتحط. وال data نتوما كما عارفين ملي كتهز ال data في الاول راه خاص ديك ال data تنقى كلها. ال data تتنقى وكتعطيك شنو هما الحوايج اللي بغيتي منها، كتعطيك عرفتي بحال الزبده، بحال الحليب يا ربي، بحال الحليب، كتهز الحليب كتحطو وكتبدا تخرج من المشتقات ديالو كل حاجه، الزبده، الحليب، الرايب، الكافير، كل حاجة كتخرجها، عاد تاخذ داكشي اللي بغيتي. راه بحال هكا دايرة ال data، وخرجوا منها كل حاجة داكشي اللي بغاوها، داكشي ديال الدراري الصغار، هادشي اللي كيبغيو هاد الشخص، وداكشي كامل كيتجمع وكيتحط في بلاصة وحده. وكاع ال ads ديالهم، دوك الاشارات في السيتات و les sites ديالهم وفي ال ads تاع جوجل Ads وداكشي كيتبازا دابا تيبازيو داكشي على هذيك ال data اللي كيجمعوا. وبطبيعة الحال هذه غير قانونيه، وكانوا تدعوهم بزاف ديال الناس، ومهم ودابا راه تحبسات. انا بعد المهم سمحوا لي نخرج على الموضوع بعض المرات، ولكن بغيتي كان باش تفهموا ال data راه هي اللي داير عليها الفيلم كامل وفي هادشي ديال السايبر. المهم ندوزو لل slide الاخر. كما قلنا، ال data كيتهز، كتباع، ممكن تسكامي بها الناس بحال ال scam اللي كان وقع ديال CIH. ممكن تقول، فهمتيني، خصوصا طحتي على شي واحد، نقولوا طحتي على شي واحد، شي تصاور ديالو خايبين ماشي تلهيه، ممكن تقول ليه عطيني فلوس ولا غادي نبوستيهم ولا ندير شي حاجة بحال هكا. بزاف ديال الحوايج. كما قلنا، عطيتكم دابا شي امثله. كما قلنا دابا les emails، الا طاح لك شي واحد على ايميل ديالك، مثال تاع واحد طاح لك على ايميل ديالك، على السمية ديالك، ونقولوا يطيح لك الايميل ديالك، شحال هادي طاح لك الايميل ديالك، الايميل ديالك غادي يدير لك mot de passe oublié وغادي يمشي لك ال compte وغادي توصلو mot de passe ويبدل ال mot de passe ديالك. هادشي راه الا عقلتو عليه كان توقع بزاف في فيسبوك في 2000 و 2010، 2009، كان توقع بزاف هادشي قبل ما يولي يديروا نمره التليفون ويديروا دابا ال MFA، بزاف ديال الحوايج. وكانت تتوقع في البنكه، راه في البنكات كانوا الناس تيتسكاماو على جهد في بداية الالفينيات، الناس مشاو لهم فلوسهم بسبب هادشي تاع واحد كيشد المعلومات ديالك، خصوصا في الميريكان، حيت في الميريكان عندهم داك national insurance number، عندهم كيكون عنده علاقة بالتقاعد ديالهم، علاقة بالبنك ديالهم، يعني بزاف الحوايج ممكن ديرهم بهم. يعني تنقول لكم اي حاجه، اي site دخلتي ليه، في اي ايميل ديالك الشخصي، يبقى ايميل شخصي ديالك بوحدو، تستعملو الا كنتي تدفع الخدامي ولا شي حاجة sérieux ولا البنكه. دير ايميل اخر اللي غادي يكون ايميل ديال subscription تاع اي حاجه. دابا الا تهاكا ولا وقعت ليه شي حاجة ولا ديك الشركة تاع ولا جوجل تهاكات، فهمتيني، يبقى يتهاكا داك ال compte هانيه الا مشات تتباع، ولكن يبقى عندك واحد ديرو في مايكروسوفت، ديرو في اوتلوك، يكون professionnel. ديما يكون عندك ايميل واحد تبقى تستعملو في اي site. المهم، وكما قلنا، علاش الشركات كيخسروا الفلوس وعلاش الشركات دايرين الفيلم تاع كاملو باغيين سايبر، باغيين الناس يخدموا في هادشي ديال الامن المعلوماتي وغادي يدافعوا لهم على الشركة ويحافظوا لهم على ال data ديالهم. اول حاجه، الشركة كتبغي ديما تكون proactive، كما ديما تنقولوا، هو تكون الشركة ديما حاطه الناس واجدين، تتكون على كي تيقولوا على سبه، واجد ديما. انت قول راه الهاكر موجودين، غادي بحال والو، اليوم غادي يحاولوا يضربونا ديما، وديما كتلقاهم واجدين. ماشي تبقى انت جالس حتى يضربك شي واحد هكا عاد تدخل تقول اه. الا قلنا دابا data breaches، par exemple data breach اللي هو ما الكلمة جاتها بالعربية ما غاديش تخرج ليا دابا، ولكن data breach هي تقول هاكر سيدي صافي دخل، ال data ديالك تشفرات، ياك؟ هذا ال data breach. ممكن data breach يوقع intentionnel، اللي غادي شي intentionnel اللي شي واحد دارها، ولا inintentionnel، شي واحد زلقات ليه شي حاجه، شي واحد كان خدام في واحد البلاصة وكان دار واحد USB وجمع فيها معلومات كثار وكان ناوي يجي للدار يخدم عليها شويه، تشفر ليه ال PC ديالو ولا تشفرات ليه ال USB ودا ليه شي واحد وبوسطا داكشي ولا تباع داكشي، تا هو data breach، وهذا ولكن ما كانش ناوية. نعطيكم مثال ديال data breach وعلاش هادشي ديال فيه خسارة الفلوس للشركات، وبطبيعة الحال ال réputation ديالها كتمشي ديالهم حتى هي كطيح في وسط، زعما كطيح في الارض. data القوانين اللي كاينين في اوروبا واللي كاينين في امريكا، كاين واحد ال agency اللي هي مكلفة بهادشي ديال ال cyber security. و كما تنعرفوا حنا في الحياة ولا في اي حاجة كاينه في اي دوله، تيخص ديما الا كاينين البوليس تيكون واحد النوع اخر ديال البوليس، وهادو كاينين في الدول الاوروبية والدول المتقدمة بطبيعة الحال. في المغرب والدول الافريقية ما عرفتوش كاينين ولا لا، ولكن كيكونوا البوليس، كيكون واحد البوليس اخر من نوع اخر. داك البوليس هو اللي كيحضي البوليس، هو اللي كيدير investigation على البوليس. الا مشات توقعت شي حاجة ديال الرشوة ولا شي حاجة اللي هي ماشي مهنيه، كتحل تحقيق، ودوك البوليس هما اللي كيحققوا مع دوك البوليس. في ال cyber security كاينه واحد ايجنسي حتى هي مكلفة بهذا الشيء، مكلفة بحال، نعطيكم مثال، كاين هذيك ايجنسي وكاين واحد الشخص سميتو ال ICO. هاد ال ICO بحال تقول واحد ال officer، شنو خدمته؟ هو ال investigation ديال هادشي ديال ال data. اسيدي نقولوا انت كشركة تهاكيتي وانت تسيق الاخبار. خاصك في ظرف 72 ساعة ولا 75 ساعه، الا ما خنت نكذب، 72 ساعه، خاصك تعلم داك ال ICO اللي هو داك ال officer، خاصك دير معاه contact وتعطي واحد التقرير اش وقع في ظرف 72 ساعه. الا ما درتيهاش في ظرف 72 ساعه، غادي تزاد عليك فلوس الخسارات، حيت اولا انت اصلا مشات لك ال data، يعني غادي تخلص الفلوس، غادي تخلص، هادي باينه. ولكن الا ما مشيتيش علمتي هاد ال ICO هذا، ما علمتيش، كتدوبل لك داكشي عاوتاني بزاف بزاف المرات. علاش؟ حيت خاصك دير مع ال ICO، خاصك تخرج عند الصحافة وتعلمهم اش كاين وتعلم les clients ديالك. وكاينين بزاف ديال الشركات اش كيديروا؟ كيتهاكاو وكيسكتوا، ما كيقولوا والو. علاش؟ حيت خافوا غادي يخسروا بزاف ديال الزبائن، غادي ال réputation ديالتهم غادي تخسر بزاف، غادي تطيح الارض. هادشي كيقولوا اللهم نسكتوا. وفي المغرب راه غادي يكونوا بزاف الشركات تيتهاكاو والبنكات، ولكن داكشي كيضربوا عليه الطم بطبيعة الحال. المهم كما قلنا، يعني تيبقى لهم في الاخر تعرفوا بلا تهاكاو، تعلموا هذا، تعلموه، وديك الساعة كتكون واحد collaboration معاهم باش يحدوا، يشوفوا شنو هو المشكل ويعاونوا، يتعاونوا بجوجهم. ماشي كاملو في الاخر باش ال data تاع les clients اللي كاينين خاصها تبقى protectée. وكما قلنا، ها هي loss of trust، réputation ديالك كتمشي، الثقة كتمشي، les clients ديالك ممكن يخليوك ويمشيو شركة اخرى. ممكن في الاخر ممكن legal penalties، ممكن في الاخر عاوتاني غادي تخلص فلوس الطوب ليك، الخسائر les clients حتى هي تعطيها، عاد l'agence حتى هي تخلص لهم الفلوس داكشي اللي درتي والتعويضات. وهذا الشيء كامل في الاخر التعويضات وداك الشيء راه على حساب الشركة شحال كتدخل في العام. هذا الشيء باش كيتحسب، ماشي انت شركة كتدخل 100,000 دولار غادي يهبطوا عليك 100 مليون ديال الدولار. تيمشيو لك على حساب داكشي كتدخل في العام، وكيجي كيديروا واحد العملية حسابيه وكعاد كيهبطوا عليك ديك الساعه. كما قلنا، اي واحد راه هدف. كيبقى لك انت غير شكون هو داك اللي يستهدفك. كان شي دري باقي دري صغير باقي تيبان له شي ديال السايبر، وكيلقى les scripts وكيشوف اونلاين داكشي اللي les articles، غادي يجرب فيك دوك الصواريخ ديالو. ممكن دابا مع ال AI automation حتى هي automation، راه داكشي ولا speed rapide. اي حاجه، mot de passe تحطو، تمشي تنعس، ال mot de passe كيتجرب 100,000 100,000 mot de passe بالدقيقه، تيمشي حتى تلقى les mots de passe. بزاف د الحوايج. يعني دابا خاصك ديما انت تكون دير راسك ديما، تخلي راسك sécurisé ديما، ال data ديالك، identité ديالك، هذيك سميتك محمد امين، محمد امين identité ديالك، ما تخليش شي واحد، ما تعريش راسك شي واحد يشوفك، يعني داكشي تيبقى ديالك. وكما قلنا، الامن المعلوماتي في الاخر كشخص كيدير كتدافع وكتحمي هاد ال data هادي كامله، monitor access، ديما كتبقى حاضي مع les alertes. الا وقعت شي حاجه، انت الاول اللي خاصك دير، اللي تستجب لهذا الشيء. وبطبيعة الحال انت كما قلنا هو الوقاية ديال هادشي كامل، وباش ما تخليش شي واحد، حيت خايبة ملي كتهاكا ولا شي حاجه، وكي بحال نقول لك شي واحد شفر لك تصاورك وشي تصاور ماشي تلهيه، اخيب احساس هو هذاك. وصلنا لاخر slide. كما قلنا فهادشي كامل، في الاخر الهاكرز اش باغيين؟ باغيين ديك ال data، غرضهم في ديك ال data اللي غادي تكون عندها قيمه، الى خصوصا اللي عندها قيمه، عندها راه هذيك هي في الاخر الهدف ديالهم. وفي الاخر كما قلنا، ال sécurité ديال الامن المعلوماتي في الاخر هو protection ديال ال data، حماية ديال ال data. ما تحماتش ال data راه صافي. وهادشي كامل كما قلنا راه واخا تتحمى وهادي تكون الحماية ديالها وهادشي، ولكن في الاخر الشركات تتهاكا، والشركة ولا ال data كتمشي. راه جوجل براسها كتهاكا، مايكروسوفت كيتهاكا، وكل عام راه كتسمع اخبار كتوقع. وباش ما حنايا غاديين تنزيدو هادشي ديال ال AI، وباش ما كنشوفو كاين بزاف ديال البلايص اللي ممكن نقول ال data ديالها اللي غادي تكون هي اهمية ديالها اكثر من اي حاجة في العالم. كمثال بحال السبيطارات. السبيطارات الا مشات تا الا وقع hack كمثال، وداك الهاكر دار، فهمتي، دار واحد ال encryption، داكشي كاملو. حنا دابا في ال encryption، الا شي واحد دار لك تشفير، شفر لك جميع les fichiers عندك و les systèmes، راه مستحيل تجيب تحلو الا عطاك الساروت هو. وبطبيعة الحال ممكن تحيد داك المشكل، خصوصا الا كان عندك secours. ال PC ديالك كله كدير ليه secours في واحد ال serveur، كتحط تماك داك ال secours، كيكون secours الا مشيتي تهاكيتي ولا ال PC ديالك خسروا ولا شي حاجه، كتهز داك ال secours، كترجعو، كتحطو وكتدفعو ال PC يات عندك. ال PC يات كيكون ديك الساعة داكشي بحال ما وقع والو، كيكون عندك هي بحال تقول رجعتي بالزمن اللور. ولا قلنا السبيطارات، السبيطار راه par exemple كيما قلنا، الا دار لك واحد التشفير راه ممكن الناس يموتوا، ممكن الناس تعطيهم الدم اللي ماشي النوعية ديالتهم. ممكن شي واحد نقولوا par exemple دخل شي في ال compte، دخل المعلومات تاع شي شخص كما قلنا، وبدل ليه الفصيله ديال الدم ديالو، ولا بدل ليه السمية ديالو، ولا ديك العملية اللي كانت باغيين يحيدوا كلوه لواحد وصدقوا بيحيدوا ليه القلب. يعني بزاف ديال الحوايج في هادشي، خصوصا شي ديال الصحه. ومع شي ديال الصحة باقي تيستعملوا واحد ال matériel اللي هو قديم، تيقولوا ليه legacy equipment. وهاد هاد l'équipement القديم تيكون حساس بزاف، و les mises à jour ديالو خاص الشركات يبقاو ديما ال mise à jour خاصها تخرج ليهم، وصعيب حتى هو بزاف الا بغيتي دير ليه التحديث. يعني السبيطارات ديما كيبقاو هما اكبر البلايص اللي تيكونوا اهداف للهاكر. واخا هكاك الدول ما كيخسروش فلوس، الحكومات ما كيخسروش فلوس على الامن المعلوماتي ديال الناس، ديال المواطنين. وملي كنجيو نشوفوا الشركات اللي هما privées كيخسروا فلوس بزاف على هادشي ديال ال sécurité. يعني اللي كنبغيكم انا ديما تحاولوا تفكروا ويكون عندكم تفكير flexible. اسمحوا لي، هاد الموسيقى هادي شوية بحال شي جنازه. المهم يكون عندكم شوية تفكير flexible. عقلك ديما انت تحاول تفكر الحاجة شنو هي الحاجة اللي فيها هي زوينة ولكن تكريتيكيها. هي واحد الحاجة زوينه، ولكن واش كاينين شي حاجه، كاينه شي طريقه اخرى باش نردوها تكون احسن؟ كاينه شي طريقه اخرى ممكن نديروها باش نطوروا منها؟ خاص تولي تفكر دابا، يكون عندك داك التفكير اللي هو النقد البناء، واي حاجة شفتيها تحاول ماشي تقول دابا ساجي صافي هي راه واعره. راه الناس اللي خدامين في ال cyber security راه بطبيعة الحال راه كل نهار تيكونوا، كل سيمانه ولا كل شهر تيكون واحد الاجتماع كبير، وداك الاجتماع، كل اجتماع تيكون علاش؟ تيحاولوا يطوروا من داكشي اللي اصلا هو خدام مزيان، وكيبغيو يطوروا منه باش يزيد عاوتاني حسن، يكون حسن. يعني هادشي اللي بغيت، يكون الانسان يفكر، يحاول ديما يزيد لقدام، ويحاول ديما يطور من راسو ويطور من اي حاجه. وحاجه شفتيها حاول ديما تكون تكريتيكيها، بحال تخدت شي سبرديله ولا قميجه، كتقول واحد ال couleur زوين ولكن الثوب ما زوينش، ولكن واخا الثوب ما زوينش انا عجبتني، فهمتيني؟ بحال هكا، بحال كتحط واحد الليستا وكتقول فهمتيني، غادي نمشي نقرا في روسيا، وكتحط ال pros وال cons ديال الحاجة الزوينة والخايبه. وانا مشيت لروسيا راه كاين système ديال المدرسة زوين، عندهم الصحة زوينه، ولكن راه مشيت ما يضربني شي صاروخ. المهم ضاحكين بحال هكا. المهم اللهم صل على سيدنا محمد. ومهم شكرا بزاف على اللي تتفرج في هذا الشيء، وما تنساش subscribe. عندك شي سؤال حطو في les commentaires، ورمضان مبارك والسلام عليكم.